صباح الخير أيها الأصدقاء. درسنا اليوم هو دالة تقريب الرقم. لدينا أرقام لها فواصل ونحن لا نريد أن نظهر هذه الفواصل، ويمكن عن طريق هذه الدالة التحكم بإظهار الفواصل. لنفترض أن 369 فقد ظهر فقط 37، تم تجاهل 3 خانات قبل الفاصل لأننا حددنا أننا نريد خانتين قبل الفاصل. فإذا هذه هي الدالة التي سوف يتم شرحها اليوم. أي رقم نحن نطلبه نضم له هذه الدالة ونحدد ما هي عدد الخانات التي سوف أو نريد أن تظهر قبل الفاصل. من الدالات المهمة والمفيدة محاسبيا. لنراها بالملف التنفيذي. نلاحظ هنا عندما نطلب رقم 1 بدل رقم 2، هنا نلاحظ أنها تم التقريب، أما عندما نعيدها إلى رقم 2 فنحصل على النتيجة. وفي الأخير أريد أن أرجع وأذكركم بميزة الترجمة الموجودة في اليوتيوب. عندما نحدد من خيارات وإعدادات اليوتيوب نحدد اللغة التي نريد أن تظهر في الترجمة. نلتقي غدا إن شاء الله بأمان الله.